مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وفي رواية أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله. وبعد، أحبتي في الله، فحي الله تعالى هذه الوجوه الطيبة، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي جمعنا على طاعته وعلى سنة حبيبه صلى الله عليه وسلم أن يجمعنا يوم القيامة مع حبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، إنه سميع قريب. ما زلنا أحبتي في كتاب الإمام أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى، الشمائل المحمدية، في شمائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وأخلاقه وخلقه صلوات الله وسلامه عليه. لكن من باب الجملة الاعتراضية التي تأتي للفائدة بإذن الله تعالى، كان البارحة أحد الأحباب منكم قد سألني سؤالا عن مسألة ذنب النبي عليه الصلاة والسلام، وقلنا نحن قاعدة كلية، تحدثنا أن القاعدة الكلية أن الآيات المحكمات هي التي يلجأ إليها، وأما ما جاء منسوخا أو بالأحرى متشابها له حكم المتشابه، فإن هذه الآية لا يؤخذ حكمها، وإنما يرجع إلى الأصل الذي هو المحكم. ومن باب الفائدة كنت قد راجعت أيضا ما قال علماء أهل السنة والجماعة في تفسير هذه الآية، أنها متشابه. قلنا والتفسير المتشابه لا يكون جازما، وإنما يكون من باب التأويل الذي تحتمله اللغة وتحتمله نصوص الشرع وقواعد الشرع. فمن أجمل ما قرأت أن الحبيب صلى الله عليه وسلم، كما نعلم أن الله تعالى يصلي عليه صلى الله تعالى عليه وسلم، وصلاة الله سبحانه وتعالى لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تقتضي دائما الارتقاء من مرتبة إلى مرتبة، فحبيبنا صلى الله عليه وسلم دائما في ترقي من مرتبة إلى مرتبة. فحينما أمره الله سبحانه وتعالى بالاستغفار، عندنا قاعدة عند أهل المعرفة، عند أهل التصوف، عند أهل القلوب، يقولون: حسنات الأبرار سيئات المقربين. فالحبيب صلى الله عليه وسلم أمر بالاستغفار للمرتبة التي كان تحتها، فإذا ارتقى استغفر لما كان في المرتبة التي قبلها. وهذا قول أكثر أهل المعرفة وأهل القلوب، أهل الطريقة رضي الله عنهم ورحمهم الله تعالى. فالحبيب دائما في ارتقاء، وهو يستغفر للمرتبة التي كان تحتها، وليس هذا يقتضي أنه يعني معصية أو غير ذلك، وإنما هذا حمل، والله تعالى أعلم ورسوله صلى الله عليه وسلم. وقفنا في الدرس السابق عند قول المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. تماما؟ نبدأ بعون الله تعالى على بسم الله يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا علي بن حجر أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى نصف أذنيه.
هذا ما رآه سيدنا أنس رضي الله عنه وأرضاه. ثم قال حدثنا هناد بن السري حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. ثم قال حدثنا أحمد بن منيع حدثنا أبو قطن حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مربوعا، أي ربعة، نفس المعنى، بعيد ما بين المنكبين. نحن هنا جاءت بعيدة، وفي رواية جاء بعيدة على معنى واحد. وكانت جمته تضرب شحمة أذنيه صلى الله عليه وسلم. ثم قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار حدثنا وهب بن جرير أو جرير ابن حازم قال: حدثني أبي عن قتادة قال: قلت لأنس، أي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: كيف كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لم يكن بالجعد ولا بالسبط، كان يبلغ شعره شحمة أذنيه صلى الله عليه وسلم. ثم قال حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هانئ بنت أبي طالب قالت: قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مكة قدمة وله 4 غدائر صلى الله عليه وسلم. أم هانئ رضي الله عنها هي بنت عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخت سيدنا علي بن أبي طالب. اختلف في اسمها، اختلفت الروايات في هل اسمها فاختة أم عاتكة أم هند، 3 أقوال في اسمها والله تعالى أعلم، لكن هي أخت سيدنا علي بن أبي طالب بالتحقيق. يقول الإمام الباجوري: الغدائر جمع غديرة، ووقع في الرواية الآتية بلفظ ضفائر، وكل من الغديرة والضفيرة بمعنى الذؤابة، وهي الخصلة من الشعر إذا كانت مرسلة، فإذا كانت ملوية فعقيصة، والله تعالى أعلم. يعني ممكن أن تكون أيضا هو نفسها دون أن تلف، مجرد استرسالها في طرف وطرف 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 يكون هذه اسمها ذؤابة أو غديرة أو ضفيرة، والله تعالى أعلم. ثم قال حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ثابت البناني عن أنس رضي الله عنه أن شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إلى أنصاف أذنيه صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وسلم. ثم قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه. كان يسدل شعره صلى الله عليه وسلم، أي يرسله حول رأسه. الإسدال هو الإرسال حول الرأس، ومنه يقال سدل الثوب، يعني تركه دون تسريح، مجرد إسدال، هذا دون التسريح، هذا يسمى إسدال. وكان المشركون يفرقون رؤوسهم. الفرق هو قسم الشعر نصفين، فرق الشعر يمنة ويسرة، إذا فرقه إلى جانب اليمين نصفه إلى الجانب والنصف إلى جانب اليسار، هذا يسمى الفرق. كان هذا حال المشركين أيضا. وكان أهل الكتاب يسدلون. إذن عندنا مظهرين: كان حال أهل الكتاب سدل، وأما المشركون في قريش فكانوا يفرقون. فكان النبي عليه الصلاة والسلام أحب إليه أن يقلد أهل الكتاب. لماذا؟ لأنهم أهل دين وإن كان حرف،
له أصل، كتاب سماوي، بينما المشركون أهل دين باطل، دين أهواء ليس له أصل، وثنية. الإمام القرطبي رحمه الله تعالى يقول في قوله: وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر به أو ما لم يؤمر فيه بشيء. قال الإمام القرطبي: وحبه صلى الله عليه وسلم موافقتهم لمن؟ لأهل الكتاب يقصد. كان في أول الأمر عند قدومه المدينة، أي عندما جاء أولا إلى المدينة، في الوقت الذي كان يستقبل قبلتهم فيه. عندما كانت القبلة إلى أين؟ أين كانت القبلة؟ بيت المقدس، أحسنت، كانت القبلة إلى بيت المقدس، فهو موافق لقبلتهم في ذلك الوقت، وكان استعطافا لهم كي يدخلوا أيضا في الإسلام. قال رحمه الله: في الوقت الذي كان يستقبل قبلتهم لتألفهم، يعني يكسب إلفتهم، فلما لم ينفع فيهم ذلك وغلبت عليهم الشقوة أمر بمخالفتهم في أمور كثيرة، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود والنصارى، حفوا الشارب واللحى، أو اعفوا عن الشارب واللحى، خالفوا اليهود والنصارى. هذا جاء بعد، والله تعالى أعلم. ثم قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن نافع المكي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هانئ رضي الله عنها قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ضفائر 4. هنا جاء الضفائر. ثم قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ترجل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن بن عيسى حدثنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا حائض صلى الله عليه وسلم. أرجل بمعنى أسرح، نفس المعنى، الترجيل والتسريح. عندما قالت وأنا حائض هي أرادت أن تعطينا حكما، وأيضا تدلنا على عدم الكراهة في مخالطة الامرأة الحائض. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يخالطها وتسرح له شعره، ويجوز أيضا استخدامها كما قال الإمام الباجوري رحمه الله تعالى: وعلى حل استخدام الزوجة برضاها، يعني أن تساعد الرجل في أموره. فإذا الأمر هذا حكمة من السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، نصت على ذلك لكي ترينا أن الحائضة ليس عليها حرج أبدا في تعاملها مع زوجها دون الجماع. ثم قال رحمه الله تعالى: حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا الربيع بن صبيح أو صبيح عن يزيد بن أبان هو الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثر دهن رأسه وتسريح لحيته ويكثر القناع حتى كأن ثوبه ثوب زيات صلى الله عليه وسلم. الدهن هو استعمال الزيت أو غيره مما يدهن الشعر به، وحقيقة أفضل ما يدهن الشعر به هو زيت الزيتون. زيت الزيتون من الشجرة المباركة التي نص عليها كتاب الله سبحانه وتعالى: زيتونة لا شرقية ولا غربية. أيضا الحبيب صلى الله عليه وسلم نص كذلك على فضائل الزيت أو على فائدته، ليس بأمره، ليس بتبيين فضائله. قال: كلوا الزيت وادهنوا به، كلوا الزيت وادهنوا به، أمر بالأكل وأيضا الدهان كاملا للجسم ليس فقط للشعر، حتى الدهان الجسمي بالزيت مفيد. إضافة إلى أن الزيت له فائدة من ناحية المس، إذا كان إنسان أصيب بمس أو سحر
فإن للزيت فضائل وفوائد كثيرة في هذه المسألة. فزيت الزيتون مبارك حقيقة، إذا إضافة إلى أنه أخف أنواع الزيوت من ناحية الكوليسترول وغيرها والشحوم التي توجد والهرمونات التي توجد في الزيوت النباتية الأخرى، فهو حقيقة زيت مبارك، وهو من أفضل أنواع الزيوت قلنا للدهان الشعر. المراد أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يكثر ليس دائما الإكثار، وإنما كان في وقت وفي وقت، لأن هنالك روايات تدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الادهان غبا أو غبا صلى الله عليه وسلم، وسيأتي ذلك إن شاء الله. فلم يكن يعني بمعنى إكثاره أنه في كل يوم، وإنما كان أحيانا وأحيانا صلى الله عليه وسلم يدهن. تسريح اللحية معروف، هو يعني تمشيطها، ويكثر القناع. القناع اتخاذه لبسا مقصود. ما هو القناع؟ هو قماشة توضع ما بين العمامة أو العمامة وما بين الرأس، لكي لا يصيب الزيت الذي ادهن به الشعر أو ادهن به الشعر لكي لا يصيب العمامة، فكان يتخذها النبي صلى الله عليه وسلم تحت العمامة. يقول الإمام الباجوري رحمه الله تعالى: خرقة توضع على الرأس حين استعمال الدهن لتقي العمامة منه. ونقل عن الشيخ جلال الدين المحدث. هنا جلال الدين ليس الإمام السيوطي، وإنما كما قال المحقق الشيخ رحمه الله تعالى وحفظه الله تعالى الشيخ محمد عوامة، قال: هذا النقل من شرح القاري، وقد عرف به هناك فقال يعني القايني، جلال الدين القايني، والله تعالى أعلم. ماذا قال الشيخ جلال الدين؟ قال: المراد بهذا الثوب القناع المذكور، لا قميصه صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ عن أي شيء يتحدث؟ عن الثوب، حتى كأن ثوبه ثوب زيات. لا، ليس المقصود الثوب الذي يرتديه صلى الله عليه وسلم. قال: لا مقصود قميصه ولا رداؤه ولا عمامته، وإنما يحمل على ما يلحق بهما، ألا وهو الخرقة التي قلنا عليها، أو يسمونها الملحفة التي توضع على الرأس ما بين العمامة وما بين ما بين العمامة والرأس. ثم قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا هناد بن السري حدثنا أبو الأحوص عن أشعث بن أبي الشعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحب التيمن في طهوره إذا تطهر، وفي ترجله إذا ترجل، وفي انتعاله إذا انتعل، صلى الله عليه وسلم. في رواية الإمام بخاري: ليحب التيمن ما استطاع، عند الإمام بخاري، وهذه تحمل على الاستطاعة. التيمن ابتداء باليمين في طهوره، أي في استعمال. هنا النصب ليس محمول على الماء، وإنما على الفعل نفسه. فهنا قال الإمام الباجوري رحمه الله تعالى: تحتاج إلى تقدير مضاف، تمام؟ فاستعماله، لأن الطهور بالفتح ما يتطهر به، فهو يقصد به أثناء التطهر. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب التيمم إذا تطهر، أي وقت اشتغاله بالطهارة. وفي ترجله أيضا حينما يريد أن يسرح شعره صلى الله عليه وسلم كان يبدأ باليمين، أو حتى لحيته أحب أن يبدأ دائما بالجهة اليمنى. وفي انتعاله إذا انتعل، أيضا إذا أراد أن يلبس نعله صلى الله عليه وسلم كان يلبسه اليمين، صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على وسلم وعلى آله وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.